اوكي، ونحن اسلام وكتير كمان يعني فخورين بهيدا الشيء. انا بنتي ما انا متزوجه، انا بنتي عايشه معه بدون اي شيء، مساكنة. بس انا الاسلام اللي انا بعرفه واللي هو الاسلام الصحيحي، الكتاب اذا انت بتقرا كيف عايشة معه بدون اي شيء؟ عايشه معه بدون اي شيء. وانا كمسلمه كتير مرتاحه وبعرف انه ربي ما راح يعمل شيء بهيدا الشيء، لانه هيدا الشيء الاسلام سامح لي فيه. بس هلا بعدين اللي اجوا ترجموا الاسلام مثل ما هن بدهم، وبعدين طلع داعش، وبعدين طلع ما بعرف شو، وقلنا سنين عم بيحاولوا بس يعني يخربوا صورة كل الأديان إجمالا، كل الأديان مش بس الأديان المسلمة. جابت أطفال منه؟ جابت أطفال؟ عفوا لا، بعد ما جابت أطفال، البنت عايشة معه، بس بدهم يتزوجوا بيتزوجوا، بس ما بدهم يتزوجوا بس بيا وإما عارفين وشايفين وراضيين بهيدا الشيء، هيدا بيكفي. طيب اسمعي، هل تمارس الجنس معه؟ لا، بيقعدوا بيلعبوا بيت بيوت، ما بيمارسوا الجنس. خلاص حكم الاسلام اكيد لو سمحت، شو هيدي يعني؟ هي الشغله معلقه على هاي الشيء. اذا هي بيا وامها، هذا الزنا يا اختي، هيدا منه اوكي. بنتك تمارس الزنا الان. انا عشان هيك طلعت معك لفرجيك هيدا النموذج، انه في كتار هيك. لما انت بتعرف دينك مزبوط وبتعرف تترجم دينك مزبوط، لا انت بتعرف انه انت بتعرف انه الدين الاسلامي ولا الاديان كلها، لانه هي اجوا كل الكتب المقدسه اجمالا اجت لحتى هي تهدي هالبشريه كلها، ما اجت لحتى تفرق. البشر فرقوا، مش الرب اللي فرق البشر. يا مايا دقيقه، انت كيف بتقولي ان الاسلام بيقبل وبنتك عايشه مع واحد؟ الاسلام ما بيقبل. الاسلام الموجود اليوم حبيبتي نينا ما بيقبل. بس الاسلام اصلا الاسلام يعني النبي كان يقول لازم نتزوجهم، ما بيصير. يا حبيبتي الترجمه قال النبي وما قال النبي هيدول كلهم لا مش مزبوطه. يعني عشان هيك انا عم اقول لك انه اليوم صار كثير، اليوم صار عم اقول لك ليش اليوم الجهل صار منتشر لدرجه، عفوا شوي، الجهل صار منتشر لدرجه انك انت صرتي لازم بس كفرد تتابعي دينك، وكفرد انت. سبب الجهل دقيقه، شو سبب الجهل؟ مو سببه ديني؟ لك يا حبيبي مش سببه ديني، هن اخذوا الدين، سببه التعاليم الدينيه اللي عم يعملوا اياها. لا ما هي طيب انا ودي يتنظم. انا ودي اذا انت نحن اليوم شايفين كل هالجهل حوالينا وانه هو انا ودي اسالك سؤال واقول لك اخت مي، انت الجيل الاول المهاجر ولا الجيل الثاني؟ لا الجيل الثاني. طيب أنا أعتقد أنكم إسلام بس في الهوية أو بالاسم. هل تصلون؟ هل تصومون؟ إيه أكيد بنصلي وبنصوم. بس يا مايا فهمتي غلط أنت بتحكي، لأنه عندنا بالقرآن الكريم مكتوب ولا تنكحوا المشركين، يعني هذا تحريض بالقرآن إنه لا هي مش متزوجة أصلا. لا بعرف صدقني والله أنا مثل كيف يعني زنا. أقول لك شغلة أنا عم قلت لك أول ببداية حديثي، إذا نحن اللي وصلنا له اليوم كل الأديان مش بس الدين المسلم، كل الأديان اللي وصلنا له اليوم إنه هو من بعد الكتب المقدسة طلع يعني أشخاص، وطلعت أشخاص كتار ترجموا أول شيء هالكتب السماوية. بعدين نحن عنا بالإسلام بعدين طلع الأحاديث هيدي كلها هي شوهت الكتاب. الأحاديث هيدي اللي قال هيك وقال هيك، وهيدا اللي مشينا عليه. نحن ما مشينا على الكتب المقدسة. معايا هذا مو حديث، هذه آية بالقرآن، عم اقول لك لأنه هذه الآية مش مترجمة صح. انت إذا انت بتترجم الكتاب المقدس صح، كل هيدي الأحاديث بتنضرب بالحيط. القرآن احنا ما نقول حتى الصلاة حتى الصوم حتى كل شيء فيه كتير اشياء صارت غلط اليوم. حتى ليك نحن حتى الحجاب اليوم نحن كإسلام فينا نحكي فيه بصراحة؟ ما فينا نحكي فيه بصراحة، لأنه قليل جدا المجتهدين اللي فعلا بيفوتوا على الكتاب المقدس وبيقروه وبيترجموه صح لحتى يعرفوا انه هن
كيف فيهم ممكن يعيشوا؟ تسمعي. نحن عنا الحجاب اليوم، اذا حدا بيشوفك مش مسلم، سمعناك. وخصوصا ببلاد المسلمين، اذا انت مش لابس على راسك بيجي مليون الف واحد بده يهديك انك تلبس طيب. على راسك، مع انه هيدا الشيء مش مكتوب، مش مذكور بالقران. وانا القران طيب. اللي بدي امشي عليه، ما بدي امشي بعدين على احاديث بعدين بعد 50 سنه 100 سنه واضح، 200 واضح. سنه 1000 سنه ما بعرف اذا مزبوطه ولا مش مزبوطه. واضح. طيب ممكن ايوه شوفي يا اختي، انا من خلال كلامك اللي عرفته منك بانه انتم الجيل الثاني المهاجر، ولذلك في خطر على المهاجرين المسلمين انه يهاجروا، لانه نتيجه الاجيال راح يكون في ضعف في فهم الدين، في ضعف في التمسك في تعاليم الدين. هذا انت نموذج قاعده تقولين ان بنتي تعيش بالمساكنه مع رجل سويدي، وبالتالي هم يمارسون الزنا مش مره واحده، بطريقه متواليه. حلو. والزنا من كبائر الذنوب. طيب هل بنتك تصلي؟ هل تصوم؟ نجي في نهايه المحصله بانها مسلمه بالاسم، هي مش مسلمه. انا فهماني شو عم بتقول، وهيك بيقولوا كتار، بس انا عم اقول لك هون عشان هيك طلعت معكم لايف انه انا موجوده ومثل كتار، انه اليوم انت لفعلا تضلك محافظ على شيء اسمه داخلك انسانيه، وشيء اسمه داخلك فعلا ايمان، وانك تكون انت صالح كعبد هون على الارض ومرتاح بحياتك. انت لازم اليوم تجتهد كفرد. للاسف هيدا الشيء كمان بزعل على فكره. انا كمسلمه كتير كتير كنت بحب هون انه اقدر اسال حدا ذو معرفه، بس صراحه ما لقيت. انا كل هالسنين حاولت يعني اقعد مع حدا احكي، ما لقيت، لانه كلهم هيك انه في عندهم بس طريق وهو هيدا الطريق الصحيح وهيدا مش صحيح. انا ما بقتنع، وربنا عطانا هيدي الحريه، ربنا عطى كل انسان، كل الاديان يعني كل الشعوب عندهم عقل، والانسان الصالح عنده عقل صالح يعني بيميز الغلط من الصح. انت مشوشه، انت مشوشه في دينك، انت مشوشه في دينك. لا انا ماني، بالعكس انا كثير واضحه بديني، انا كثير مرتاحه مع ديني، انا واصله لمرحله انه انا بعرف انه انا مرتاحه، لانه بعرف هيدا لا الصح وهيدا تدعين الغلط. المعرفه في دينك. انت فيني احكي كلمه؟ تفضلي يا اختي يا مايا، انت عم تقولي انت مسلمه، وانت عم تقولي كمان انه بنتك عايشه مع واحد سويدي. يا بتكوني انت هون انسانه عم تعيشي حياتك، او بتكوني مسلمه. انت مع الاسف الشديد انا ماني مسلمه، بس المسلمين ما بيكونوا مثلك. انت مانك مسلمه، انت يمكن بالاسم، او يعني هذا الشيء ما بيدخل بالعقل. يعني هذا الشيء نحن عايشين مع المسلمين، ونحن كمان انا يزيديه بالضبط. حتى ديني كمان ما بيسمح لي انه بنتي تروح تعاشر. نحن بمجتمع ما بيسمح لنا انه نعمل هيك. ايوه برافو، هيدا اللي عم اقول لك يا حبيبتي. انا بعرف لبنانيه المسلمين، عندي جيران ورفقات، حتى السلام اللي بيسلموا على المسيحيه هن بيقولوا المشركين، ما بعرف شو بيقولوا له. يعني حتى السلام حرام انه انت تسلمي على واحد مسيحي وقت بتكوني انت مسلمه. بس مع الاسف انت عفوا، هيدا اللي عم اقول لك، هيدا اللي انت انسانه يا حبيبتي، هيدا اللي عم وصل لك اياه، هيدا اللي عم وصلكم اياه. عجبتني اخلاقك انت قلتي بلسانك انه المجتمع، هيدا اللي عم وصل لك اياه، انه اليوم نحن يعني يا اخت مي انت مسويه ابديت للاسلام؟ عفوا مسويه ابديت. هيدا اللي عملته انا مش هلا مسويه ابديت، انا من الاساس يعني لما بلش عقلي هيك يميز من الاساس، وانا تربيتي انه صرنا نطلع انه لا في شيء هون مش مزبوط، في شيء هون، فاكيد انا صرت اعمل ابديت. لانه انا قلت من شوي، قلت انا بتمنى كنت انه اقدر اقعد مع حدا، بس انه هي كلها سياسات، انه هي كلها سياسات. صدقني هيدا اللي انا عم اقول لكم اياه، انه نحن وصلنا اليوم لازم نرجع للاساس اللي هو الكتب المقدسه، لانه نحن المجتمعات والثقافات والعادات والتقاليد قتلتنا،
قتلت الكتب هذا اللي المقدسة. دمرنا. عفوا انت هذا اللي قصدك على دمرنا. كتاب المقدس هي- ولا على هي- القرآن؟ عشان ليتي انا كل الكتب لبنان مين دمر المقدسة الأديان؟ اللي جاي انا كل نحن- الكتب نحن- المقدسة يعني انا. فيني احكي شيء. تفضلي. هلا نحن عنا بسوريا عم بيطبقوا القرآن، عم بيطبقوا القرآن الكريم، ونحن ما فينا نعيش هنيك لأنه نحن مالنا المسلمين، عرفتي؟ هيدول لأنه نحن ما من عم نطبق المسلمين. دينه. بدي اعرفي انه هيدول من المسلمين لانه مع المسلم الأسف الشديد هن المسلمين لقلك انا مسلم، لقلك هن المسلم المسلمين الحقيقي، الحقيقيين اللي عم المسلم بيطبقوا الشريف، القرآن الكريم. المسلم اللي بيخاف ربنا لا ابدا ما لا. بيكفر الاخر لا مع ابدا. الأسف الشديد. لا أنت يمكن مأثر عليكي عيشتك بالسويد ولا وين ابديت أنت هي بس لا الاسلام الابديت اللي ما تحكمي فيه. بس ما هو الإسلام هيدا الآن. الاسلام الابديت هو الاسلام الصحيح، هو الاسلام هذا- الصحيح، هو اللي ما بيفرق بين اليهودي وبين المسيحي. انت بنظر الاسلام انت مرتده، انت كافره، انت هذا الشيء اللي عم تحكيه هلا. هيدا اللي عم هذا- لك اياه انه بنظر الاسلام اليوم اللي هو الاسلام المزيف، هو بس انت الاسلام ما فيك المتسيس. تيجي تدافع عن اسلام مزيف. انت هلا انا ما عم دافع عن الاسلام المزيف، انا مسلمه ما عم دافع، انا انت عم تدافع عن مسلمة الاسلام، بس واكتشفت انت ما عم انه في تطبقي اسلام مزيف. انت عم تدافع عن الاسلام وانت ما عم تطبقي الاسلام. كيف فيك لا انا ما عم تدافعي دافع عن لحظه دافع عن شوي. الاسلام وانت لحظه ما شوي. عم تطبقي شيء منه؟ لا انا عم لا. وضح يا حبيبتي، انا عم حبيبتي وضح. انت غلطانه. انا بحبكم اللبنانيه، بعرف في منهم هيك وفي منهم هيك، يعني في منهم مثلك عايشين انسانيتهم، عم بياكلوا يشربوا يطلعوا يعني عايشين حياتهم، وفي تانيين عم بيطبقوا الاسلام، حتى السلام علينا ما بيقدروا يسلموا. هيدول أنا- منهم أنا لا مسلمين. ياكلوه. هيدول أنا منهم ما مثلا مسلمين. أطبق الإسلام، أنا أطبق الإسلام. أنت يا أخت مي بالأبديت الإسلام الأبديت اللي عندك هذا ترين النسخة هذه حقتك بتاعتك معدلة لك، أوكي؟ وتلقين في واحد في أمريكا عنده نسخته، هذا اسلام لايت اسمه، هذا اسمه اسلام لايت. أوكي؟ إسلام لايت مضبوط 100%. هذا الحكي المضبوط. انا ليك انا بشوف أنا هيدا أنصحك- ما خص اسلام، يعني انت لا تتكلمين كإنسان لا كإنسان. طيب لحظة كل اللي موجودين هون معنا باللايف بيعتقدوا بالله؟ انت قلت طيب. ملحد، انت استاذ اللي طالع هون، انت قلت انك ملحد ما بتعتقد بالله. اوكي مين هو؟ بس انت ما بتعتقد بالله، بتعتقد بالسلام. السلام طبعا. يعني ما هو ربنا السلام يا عيني، لا. ربنا السلام. لا، ربنا اكبر مجرم، لا هو يا اكبر عمي. مجرم للبشريه. لا ما تقول هيك، ما تقول هيك. الله انا اكبر مجرم للبشريه. بتعرف شو بقول لك ساعتها؟ بقول لك حاول ما في مجرم تطلع أكثر. اكثر، حاول تطلع اكثر. ما في مجرم أكثر مننا، بنميز الشعب عن بلش الشعب. أخت مي ما في مجرم أنا اكثر مننا، بنزل 3 اديان أنا بس بفضل أنا لي ودي- لا هو ربنا ما شو؟ نزل 3 اديان، هيدا هو مشكلتنا انه ربنا يا بحياته ما زاهر. نزل 3 اديان. نحن- ربنا نزل رسالة كاملة، او بلشها باللي نحن بنعرفها باليهود، في القرآن ورجع كملها الكريم بالمسيحيين، يقول- ورجع كملها بالاسلام. رسالة وحدة يا حبيبي، رسالة خلينا وحدة. نتكلم معك يا حبيبتي. نحن فرقنا هيدي الرسائل، نحن فرقناهم، بس هي طيب كلها. اسمحي لنا نتكلم. اسمحي تفضل. لنا. طيب أخ زاهر، في القرآن يقول لنا أن اليهود قالوا يد الله مغلولة غلت أيديهم. أنتم من زمان عندكم جرعة على الله. يا ملك الزاهر مو يهودي، إيش العالم يهودي اليهودي يا اخي. منه يهودي، هو يا اخي شو مسلم. دخلك بالعالم؟ مسلم يا اخي لا، شو بدك بالعالم؟ هو من يعني يهودي. ما منه مسلم، هو ملحد. مرتد. مرتد. شو حكمه يا ملك؟ سمعوا شو حكمه؟ حكمه مو مسلم، وهو يقول أنا ماني مسلم. هو وبالتالي ارتد، هو ارتد. أيوة، أنت تقصدين شو لا اسمه؟ أعطيك معلومة دقيقة أخي، لا أعطيك معلومة. أنا من عائلة مسلمة سنية، أنا الحدث سنة 2000، إلي 25 سنة ملحد. أنا عمي اسمعها سوري أنت سوري؟ لك إياها، وعينينا هلا عم تسمع. أنا عمي رئيس الرابطة الإسلامية بالدنمارك، دكتور بالشريعة الإسلامية. أنا عائلتي علماء بالشريعة الإسلامية. انت مع علماء. دينك يا عيني، مع دينك عقدوك.
انت عقد. لكن بشرف طيب خليك بشرفك ولا تقعدي تفتي من عندك لا ما عم وتشيلي لي من بفتي، هون ما عم بفتي، لا اوعك. انا كل اللي بيفتوا ما بشيلهم، ما بطلع بشيلهم من ارضهم. في حدا هون حاطط قرآن الكريم، خلي هو يحكي لنا شوي عن بس الإسلام. خليني انظم الحوار لانه هيك صار شوي بلبشه. زاهر فيني اسالك شو سبب تركك الدين؟ ليش تركت الدين؟ والله لكتير اسباب صراحه. اعطيني وحده. كثير اسباب. اول شيء كراهيته لليهود، عدائته لدوله اسرائيل. انا هي احد الاسباب الاساسيه اللي خلتني اترك هذا. يعني انت لحظة عدائيتهم للدولة الإسرائيلية عدائتهم ليش بس؟ الكل في إنسان عنده عقل ما بيقول إنه الدولة الإسرائيلية هي عدوة. أنا ما عم بحكيك عن اليهود، انتبه. اليهود ما خصهم بالصهيونية، انتبه. شو هي الصهيونية؟ اشرحي لي اياها. الصهيونية هي هيدي التركيبة اللي هالدولة عمل لك. الصهيونية تركيبة للدولة الإسرائيلية لتاخد كل أراضي فلسطين وتصير هي الدولة كاملة. أنا هيدي ما كتير صعبة، أصلا. إذا الصهيونية مانك عرفانة شو هي. إذا الصهيونية أنا عم أقول لك، أنا هيدي الصهيونية بنظري أنا. انت عم بتقول هيدا الشيء، انا ما بعرف. انا عم بقول لك هيدا الشيء اللي بعرف. مي شوي بس خليه يحكي لانه ما بدي حدا يقاطعه، بس بدي اسمع منه. شكرا. تفضل زاهر. شو هي الصهيونية؟ بس اشرحي لي اياها، وين هن الصهاينة ومين هن الصهاينة؟ بس اشرحي لي هي. اشرح لنا اياها انت هيئتك بتعرف. لا انت اللي عم تحكي. لا انا قلت لك نظريتي. عفوا لحظه شوي. انا قلت لك نظريتي. انا نظريتي بشوف انه اليوم نظريتك انا ما بتهمني. هذا اسمه ضغط على البلاط. هذا نظريتك. لا بليز ما تستعمل هي الاحاديث. نظريتك ما بتهمني. الاريحيه. عم اقول لك انا نظريتي انا شغله من عنده انا هذا اخر همي. لا انا عم اقول لك ما بيهمني نظريتك. أنا آخر همي نظريتك. أنا بدي أعيش على نظريتك. أنا بهمني نظريتك لأنه بهمني إنه تسمع نظريتي لأسمع نظريتك لحتى نوصل للنظرية. طيب لحتى نوصل للنظرية الصحيحة مفروض تسمع أنت نظريتي وأنا أسمع نظريتك. أنا بقول لك نظريتي اليوم اليهود ما خصهم باللي عم بيصيروا. دليل على هيدا الشيء إنه نظريتك ما بتهمني. لحظة شوي. في كتير يهود عم يطلعوا مظاهرات وعم بيقولوا آرائهم بالسياسة. ما بيهمني نظريتك. عرفت؟ انت سألتها هي عم بترد عليك. اسمع ما تقول ما يهمني نظريتك. انت سألت. انا عم اقول لك اليهود ما خصهم. في كتير يهود شرفاء وبيحكوا بالمسألة. لحظة. وبيحكوا بالمسألة الفلسطينية. اليوم المسألة الفلسطينية خصوصا اليوم صارت معروفة للعلن، صارت معروفة للكل، للصغير والكبير. أصلاً اليوم قضية فلسطين أكتر شيء معروفة وأكتر شيء واضحة. في عندك سياسة صهيونية وهيدي كمان واضحة. ما ضروري أنا نظريتي لأشرح لك إياها لحتى نقدر نشوف. كل الدنيا شايفة شو المخطط الصهيوني وشو الصهيونية عم يعملوا بأرض فلسطين وبالفلسطينية. أنا كإنسانة عادية ما بنتم لأي حدا بشوف إنه في هون ظلم كتير كبير. أنت عم تحكي لي على الصهيونية، أنا عم بقول لك شو هي الصهيونية. اشرحي لي شو هي الصهيونية. صرت قايل لك مليون مرة اشرحي لي شو هي الصهيونية. أنا بدي أفهم مين هن الصهاينة، مين هدول الصهاينة. أنا عم أقول لك أنا معلوماتي الخاصة اللي كتير يعني قليلة فيك تشوفها من هيدا المنظار إذا بدك. أنا عم أقول لك الصهيونية هي تركيبة مخطط لحتى هن يعني ياخدوا كل فلسطين للهيمنة. أنا هيدا الشيء اللي أنا بشوفه. إذا أنت عندك معلومات غير هيدا الشيء فتفضل قلنا إياها. أنا ما عم أقول لك ما تقول. قول شو الصهيونية أنت بنظرك. طيب أنا رح أقول لك أصلا الصهيونية هذا المصطلح اللي أنتم طالعين فيك اليوم والثاني. الصهيونية
ونحن ما بنكره اليهود، نحن ضد الصهيونية. ما في شيء اسمه صهيونية أصلا. الصهيونية تأسست ما قبل قيام دولة إسرائيل ببريطانيا العظمى، تأسست لقيام دولة إسرائيل وانتهت الصهيونية. هي كانت حركة، بس ليش تسمت صهيونية؟ نسبة إلى جبل صهيون المقدس بدولة إسرائيل، لهيك تسمت بس انتهت صهيونية. الصهيونية هي كانت بنظرك، حركة انتهت وانتهت من الصهيونية؟ تلك الأيام. ما في شيء، اسمعيني، مو بنظري، ما تقدري ترقعي لي من عندك. مو بنظري، صهيون هي انتهت من ذيك الايام. ما في شيء اسمه اصلا صهيون. ما في شيء اسمه الصهيون. وين هن الصهاينه اصلا؟ هي حركه انتهت من 100 سنه تقريبا. هي تأسست ما قبل قيام دولة إسرائيل ببريطانيا العظمى، نسبة طيب. إلى جبل صهيون المقدس بدولة إسرائيل. ممكن تعطيني فرصة؟ طيب هيدا اللي عم بيصير إذا مانك بفلسطين. عرفانة شو هي الصهيونية، ومانك عرفانة شو هن اليهود، ومانك عرفانة شيء، إيه بقى حاجة لا تخصصوا. ما فيك تقول انا بعرف مين هن اليهود، لك كرهتونا وعم اقول لك الصهيونية. انا بنظري صهيونية مثل دواعش مثلا، جايين للخراب بس. وينهم بس ثواني شباب، خلينا نسمع شوفيني واحد ضيوف. صهيوني. طيب شوفيني واحد صهيوني. ظاهر ثواني. ملك تفضل، وبعدين وراها ام قلب الاصفر. بالنسبة لكلامك غير صحيح أن الصهيونية انتهت، والدليل أنه رؤساء أمريكا إلى اليوم آخرها بايدن يقول I'm Zionist، ويقول أنا مو ضروري أن أكون يهودي حتى أكون زاينست. كيف تقول الصهيونية انتهت؟ الصهيونية حركة قائمة عندها نقاط معينة متمسكة فيها ومتفق فيها، لكن هل ممكن تحكي لنا يا ملك، ممكن تحكي لنا ايش هي الصهيونية، تعرفنا اياها ايش هي؟ طيب لكن هل لا الموضوع مش لكن بس قبل ما تبلش خلي العالم تعرف ايش معنى الصهيونية. ممكن تشرح لنا ايش معنى الصهيونية؟ طيب سألت سؤالك، قفل المايك خلنا نكمل. اوكي؟ لا بدي طيب. اجاوب على السؤال حتى اعرف انك انت بتعرف ايش يعني الصهيونية ولا لا، حتى ما تقعد تغرد. تفضل. ايه، فهل الصهيونية بس في حدود فلسطين؟ لا، هل الصهيونية في حدود اسمع مني. انا سألتك سؤال يا ملك، لا تتفلسف علينا. احكي لك تعريف الصهيونية ايش هو، مين هم الصهيونية؟ عرف لي اياها. الصهيونية هي عندها أجندة للهيمنة على العالم. اوكي؟ غلط. واو البعض اليهودي. اسمع مني، الصهيونية هي حركة. اسمع مني حتى أضيفك هالمعلومة هاي. شوف، الصهيونية حركة سياسية. اسمع مني، هي حركة سياسية تشكلت في القرن التاسع عشر، وهي تشكلت لسبب إنه اليهود كانوا مضطهدين في شرق أوروبا. يعني اليهود يعانوا شد المعاناة، وكان تصير مذابح مثل المذابح اللي حصلت في هتلر. فتشكلت الحركة الصهيونية وقالت بأنه هناك حق لليهود بأن يعيشوا في أرضهم وأن يكونوا قومية من الاضطهاد اللي كانوا يعانوا منه في شرق أوروبا، وتعرف المجازات اللي حصلت أيام هتلر. فباختصار يعني الحركة الصهيونية هي حركة سياسية تهدف إلى إنشاء دولة إسرائيلية يهودية تحكم باليهودية وتحكم بهذا الشيء. ما هي حركة حتى تسيطر على العالم؟ حلو؟ بس حتى تفهم إيش معنات الصهيونية. شكرا انك فهمتني، شكرا. انا ما كنت افهم، بس انا بقول لك حمزة. لا انا بضيف على كلامه اللي قاله. الان في شيء اسمه وعد بالفور. تسمية صهيون حمزة، تسمية صهيون هي نسبة إلى جبل صهيون المقدس بدولة إسرائيل. نعم صحيح. لذلك تمت صهيون. صحيح. الآن الكلام هذا بالوطن البديل اللي هو وعدوا بالفور وزير الخارجية البريطاني للورد اليهودي روثشايلد هذا اللي توزعوا فروع عائلتهم في مختلف دول أوروبا، وكانوا يدعمون أيام الحرب العالمية الثانية الفريقين بالمال، حتى إذا انتصر الفريق يكون لهم حظوة عند الفريق المنتصر، فهم يدعمون كلا الفريقين لحرب بعضهم البعض. أوكي؟ ولذلك روثشايلد أعطي وعد مشهور اسمه وعد بلفور، احتفلت فيه رئيسة الوزراء البريطانية في إسرائيل، وقالت أن الوعد وكيف واستعرضوا الرسالة والخطاب
اللي وعدوا فيه اليهود بالوطن البديل في فلسطين. اوكي طيب، هل الموضوع يتوقف عند الوطن البديل والكلام هذا والحلف اليهودي المسيحي في هذا الوطن؟ لأنه الموضوع مش مجرد وطن ومقدسات ومكان مقدس، لا، الموضوع داخل فيه السيطرة على الشرق الأوسط، داخل فيه السيطرة على العالم وثروات العالم، داخل فيه السيطرة على مقدرات العالم، ويدخلوا فيه أجندات من ضمنها موضوع المثليين. أوكي؟ هذا آخذ عقلكم، حطوا راسكم بكلاسين العالم. هذا هو شغل بالكم، كلاسين نسوان وكلاسين رجال، ما عندكم غير هالشغله. اوكي طيب، انت بالمناسبه هل انا ودي اسمع رايك انت تحديدا في موضوع المثليين، لاني انا ملاحظ عليك سلوكيات وكذا. اوكي اسمع، انا جاي حسيت. اوكي تفضل. طيب تفضل. ايوه اوكي، فالفكره وما فيها بانه هذه هي الصهيونيه. بس انا عندي سؤال يا الملك، انت كيف عرفت؟ شكرا. ايوه كيف عرفت؟ انت ايش عندك خبره يا ملك؟ انت الملك، انت طلعت منك هين. في اوكي، هذا مين هذا حق كورت. اوكي، هذا حق الكراد، هذا علم الكراد اللي كل العالم ناسيته، كل العالم ناسي الكردي بينقتل كل يوم بإيد المسلم بطيارات مسلمين، وما حدا بيحكي، ما حدا بيقول، ما حدا هذا العلم المنسي هذا. أنا بدعي لكل كردي يطلع من هذا الدين، يطلع من هذا الدين، دين الإسلام، يصير ملحد، يصير يهودي، يصير مسيحي، بس يطلع من هذا الدين. أنا طلبي لأخواتي الكراد إنه يطلعوا من هذا الدين. هذا الدين مع الأسف الشديد اللي شفناه منه إرهاب، بس إرهاب. إذا واحد رهب ابنه، بنته، مرته، أمه، أخته، كيف بده يكون يعيش مع العالم الثانية؟ يعني كيف بده يتصرف؟ نحن أحيانا بقعد بقول إذا هذا هيك عم يتصرف مع بنته، معناتها عادي اللي عم يتصرفوا مع غير أديان الثانية. مثلا انت كردية؟ ها؟ أنا كردية. إيه. هل تعلمين انه في عرب بالملايين يروحون يتعلمون عند مشايخ اكراد الاسلام؟ مع الاسف الشديد. نعم. ما نحن لاعطيك معلومه دقيقه. ما نحن لاعطيك معلومه، نحن سبب دمارنا نحن كشعب كردي وسبب دمار قوميتنا هو هذا الدين الزباله اللي 100%. نعم مع الاسف الشديد، هذا سبب دمار قوميتنا الكرديه. نحن كشعب كردي هذا سبب دمارنا. نعم، نحن ما حد دمرنا غير هذا الدين الوسخ. وبالمناسبة أنا سمعت لأكراد ما شاء الله متقنين الإسلام بشكل عمق وفهم، وحتى كنت أتابع أحد على اليوتيوب مرة عاجبني طريقته في الدين، في الفهم، في العمق. بس هلا مو كثير. هلا صاروا هيك يحسوا على حالهم، يعني تغيروا. لا صاروا يشوفوا مثلا السعودية. هلا السعودية مثلا بتساعد كل الإسلام بسوريا، بتحكي عن اسمهم، بتقول إنه عم ينذبحوا، يعني مساعدات كل شيء. بس نحن لأنه نحن كراد ما حدا بيجيب سيرتنا، كل يوم عم نتذبح. بين حلف مع الأكراد، السعودية والأكراد بينهم حلف على فكرة. بس حكي بس هن بالأخير إسلام، وبأيدوا الإسلام اللي هلا حكم بالشام بدمشق، لأنه صار سني مسلم خلص أيدوهم هن، بس بيضحكوا على الكراد باسم الدين، وبيخلوهم إنه ينسوا حقوقهم، ينسوا حقهم كإنسان. يعني مع الأسف شباب بس بدي ننظم الحوار. حسين تفضل احكي، بس عندي سؤال لكم كلكم اللي هلا موجودين على الجلسة. تفضل حسين. يعطيك العافية سنينة. هلا حضرتك سألتي سؤال لنزيه، لا زاهر، شو اسمه الزاهر، حط علم إسرائيل، إنه شو السبب اللي ترك فيه الإسلام؟ قال لأنه نحن بنكره قال لأنه المسلمين بيكرهوا اليهود. ولا بدك صراحة مليون بالمية، لأني لقيته دين وسخ. خليني أكمل لو سمحت.
تفضل. طيب هذا رايك، هذا رايك. لانه لقيت نحن اخر ام اخرجت انا بقول انه هذا الكلام اكد. طبعا زاهر خليه. طب ممكن اتكلم؟ تفضل. قول مره اخرى انه هذا الكلام طبعا مو صحيح، لانه نعطي مثال مثلا بالحكم الاندلسي اكثر من 800 سنه حكم باقي، 800 سنه تقريبا مسلمين وغير مسلمين عايشين مع بعض بقرون. 800 سنه مش سنوات قليله يعني، وقبلها اكيد كانوا مع بعض. فكلامك مش صحيح يا استاذ زاهر. وش هو السبب اللي تركت فيه الاسلام؟ لانه هذا الكلام اللي انت حكيته، انت قلت انه كرهم لليهود، هذا كلام مش صحيح. فشو هو السبب؟ انت قلت اسباب كثيره، عبالك مش عاطي اي سبب. فشو هو السبب؟ لاني لقيته دين وسخ. فيني جاوب عن شو هي الوساخه اللي حكيت فيها عندي؟ فيني جاوب عن اخوي الكردي، لانه لا. هو هلا لا. قال هو هلا نسيت هاي الكلمه، انه هو من علم، هذا العلم الملون. اول شيء اذا هو مسلم قتله حلال، بيطالعوه على بنايه كتير عاليه بيزتوه لتحت. اول شيء انه بسبب انه يطلع من هذا الدين، هذا ميوله الجنسي، هذا بيعطيه سبب. صحيح يا زاهر. رغبات صراحه انا عم بستغرب من هذا الكلام صراحه. هذا كلام عن جد بستغرب منه، لانه كلام ابدا مش صحيح. لانه انت بتتكلموا كيف طيب يعني اوكي موجود هذا لا يعني انه الاسلام بيعلم هذا الشيء. معكم هذا طول السنين وانت بتجي بتكذبنا، بتقول هذا الشيء مو مزبوط. كيف يعني؟ كيف انه بتجي بتعطيك حق؟ ايوه هذا الشيء مو مزبوط. بدي احكي لك ليش. بدي احكي لك ليه مش مزبوط. انت بتشوفي حادثتين بتعمميه على الدين كله. هذا كلام مش صحيح. اللي بيطبق الدين. وبدي احكي لك شغله يا صاحب القلب الاصفر. ممكن احكي لك شغله يا صاحب القلب الاصفر؟ تفضل. اذكر مانجا ما انا كمان كنت كرمانجة تا قرآن كلامك مش صحيح. مصحف دان يسار تنا كرمانجة اسبيم تنا كرمانجة اسلامي بعرف كيف. اوكي تفضل. هلا انت قوميتك ولا دينك اخوي الكردي؟ قوميتك او دينك؟ طبعا ديني. شفت انك مانك كردي، شفت انك مسلم. دريت يا ام القلب الاصفر شنو دينك انت لحد؟ انت شنو دينك؟ انا يزيدي. اخي ايفان لو سمحت بس ممكن اخي ايفان بس ممكن انا اتكلم معها لو سمحت؟ ممكن؟ اي حبيبي تكلم. تفضل. صاحبة القلب الاصفر تفضل. الاسم طويل شوي. شو كيف فيني ناديكي؟ لانه صاحبة القلب الاصفر كل مره هيك. شو اسمك؟ كيف فيني ناديكي؟ ها؟ بس قول قلب الاصفر. ايه قال؟ قول لها قلب. طيب قلب الاصفر. ماشي يا قلب. انا اكيد افضل ديني على قوميتي طبعا، لانه اذا اوكي القوميه راح تضل، راح تبقى، ولكن اذا واحد ترك دينه خلص انا بشوف الانسان بدون دين ما له فايده بالحياه، ما راح يستفاد شيء من الحياه. لانه انا بشوف الانسان بدون دين ما عنده صح من الغلط. ليش يعني إذا انسان بلا دين انسان بلا دين انا بشوف يعني حسيني انت وين عايش؟ وين عايش؟ يعني وين المعيار؟ حسيني انت وين عايش؟ انا باوروبا. طيب الدين بيخليك تصير انسان او ديا انت وين عايش قلت لي يا حسيني؟ انا باوروبا. انت عايش بين الناس اللي ما عندهم دين وتقول ما بيعرفوا الصح والغلط؟ بس اكو فرق يا اختي. اكو فرق. اللي ما يعرفون الدين اكو فرق من اللي ما يعرفون دين واللي يعرفون الدين ويروحون يصومون ويروحون يصلون ويروحون على الكنيسه ويسوون كل شيء يعرفون الدين شنو معناته. اكو قسم من العالم ما يعرفون الدين. شو بيستفاد من واحد يروح على الجامع يصلي يصوم ويروح على الكنيسه وبيطلع برا يأذيني؟ شو بيستفاد منه؟ هاي يسموها مو اوكي. انا يا ميدي من دعارب ليره هذا انسان غلط. اكيد هذا انسان غلط. مثلا يقولوها هاي حريه. اوكي ما بدي اقول هيك شيء على شيء مو تافه. مثلا واحد يروح الكنيسه يصلي يصوم. هسه اني مسيحي اصلي اصوم اعبد ربي اروح للكنيسه ما اعرف شنو، بس شنو عندي حريتي انه يوم جمعه سبت احد ماخذ حريتي. بشو؟
مثلا اطلع ويا اصدقائي، اشرب، اطلع ويا صاحبتي، اطب ويا صاحبتي، اطلع ويا هذا، ادخل ويا هذاك، ما حد ما يحكي وياي، بس اكو نقطه محدده بانه يقول لك وقت الصوم صوم، وقت الصلاه صلاه. هذه شغلات شخصيه يا ايفان، إيه. هذا ريبوت لي يعني Exact. هذا حياتك الشخصيه ما حدا دخل. اكزاكت. انا عم بحكي على موضوع اللي انا بعد ما اطلع من الجامعه، انا مسلمه اروح للجامعه، اطلع اسوي هاي عاهره، ادخل هذا للجنه، اطلع هذا من الجهنم، ويصير عندي ماكت مشان الدين اللي هذا أكيد انا عم غلط. بمارسه. اسمعني، مشان الدين اللي انا عم بمارسه اعطي ماكت لنفسي، اعطي قوه لنفسي انه احلل واحرم. هذا اللي انا عندي مشكله. انت ببيتك تروح، في ناس كثير تصلي ببيوتها ما حدا عنده مشكله، بس هذا القوه اللي باخده من ديني انه انا يعني اشرف المخلوقات وانا خير امه خرجت، اشوف وحده مو لابسه حجاب اصير اتفلسف براسها. لا لا، هاي حريه. هون المشكله. هلا هاي الاخت مي كانت هون بتقول لك انا مسلمه، انا بنتي مصاحبه عايشه مع واحد ما حدا دخل. ما تقول لن يسمى ضد هذا هاي المرة بعين هدول المحجبات اللي بيروحوا على الجامع وبيقولوا السلام عليكم، هاي المرة كافرة وبيعطوا حق لحالهم يحكوا عليها. منشان ايش هي كافره؟ مع احتراماتي للتقاطع، بس من ايش هي كافره؟ اعطيني نقطه بانه هي كافره، من شنو كافره هي؟ مين قال لها كافر؟ ايوه هي كافرة، هي اصلا بالعين جواده. لا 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 يعني لا هي جواده. خليك بس ممكن اتكلم لو سمحت. الملك شو بعينك هي؟ اسمه ملك. شو؟ المرأة ملك ايوه اوكي. هي تقول انه بنتها عايشه مساكنه مع واحد سويدي، لا زواج ولا السويدي مسلم، وبالتالي بنتها زانيه. ناهيك انه اسالها هل بنتك تصلي تصوم؟ قالت لا تصلي ولا تصوم. طيب وين الاسلام؟ طيب اوكي هاي يسموها يا حبيبي يا ملك، اوكي ما فيك هاي تحكم يسموها كذا حريه يا أخي. ديمقراطيه. هسه اني كنت عايشه بايطاليا صار لي 8 سنين، بس دقيقه الله يخليك. شباب بدون ما تكحلوها الشغله، انا بعيني هي حره، هي حره. يا عيني عليك، اخذتيها من تمي، يا عيني عليك، هي حره. شوفوا هذا انا رايي كنينة روكان، بس كمسلمين اذا بروح بلبس حجاب واروح على الجامع لا، رايي يتغير تماما. يصير تدخل انه هاي المرة منا كويسة، هاي المرة تتدخل، هاي المرة لازم تروح تجيب بنتها وتصير، يعني يصير عندي حكم شرعي عليها. بس انا كنينة روكان اليوم بقول شو دخلني، هي حرة طبعا، دخلت تعيش معه حتى تتعرف عليه، بعدين اذا طلع كويس تتزوجوا. انا هيك قلب. بس سؤال، صار لك ايش قد عايشه هون بالسويد؟ صار لك ايش قد عايشه هون بالسويد؟ شو فهم شو فهم اور؟ هذا نون جونج لبستي الحجاب؟ نون جونج قلت لي برافو زين. قال لك واحد هذا الحجاب مع احتراماتي للمسلمين يقول لك هذا الحجاب حرام؟ يعني حدا بيقول لي؟ ايه بالعكس المسلمين هاي يسموها حريه. هلا انا عندي رفيقي مسلم عايش مع وحده سويديه، حرام؟ لا ناي ايفان بالدين حرام، كحريه شخصيه اوكي. يوي كريستيان يوي هو اسمه زاني. هو شغل يعني شغلتين احنا نحكي عليه. احنا عم نحكي بعين الدين ونحكي عن عين ايفان نينا حمزه هدول. نحن انا بالنسبه لي بحياتي ما رح اتعرض لواحد انت ليش عايش مساكن، شو دخلني؟ بس اذا ما دخلت لانها حريه. لا مو بعين الدين، لا ايفان مو حريه. لا ني دار مسلمين بعين الدين. المساكنه ايش يعني؟ المساكنه الزنا حرام، ولكن اذا واحد عمله هو حر بتصرفه. اكيد واحد حر بتصرفه يا اختي، واحد حر بتصرفه. سأني مسيحي ايوه هو بالحكم الشرعي هو حرام، لكن انسان حر بتصرفه يعني. يا عيني عليك، اوكي انا معك، بس اوكي بالحرام، بس هو يقولوا له حريه التصرف. اذا واحد عايش بحر التصرف يا استاذ ايفان، نحن بالاسلام ما عندنا حريه الراي. شيء واجب زواج. كلام مش صحيح ابدا صراحه، كلام مش صحيح ابدا.
مبلا صحيح، يا بتكون مسلم يا بتعيش حياتك بتعيش إنسانيتك، يا بتكون مسلم يا بتعيش عندك طريقين. هلا إيفان أنت ما بيحق لك تحكي عن الإسلام، أنت هو في مسلم 2 مسلمين فيهم يدافعوا عن يحكوا عن دينهم، انت انت مبين عليك مسيحي كردي مسيحي. انا مسيحي على عيني وراسي، على عيني وراسي على كل المسلمين، على عيني وراسي، بس على عيننا وراسنا كلنا المسلمين، بس اكو يسموها حريه ايه؟ الرأي، حريه الشخصيه. ما بتعرف نحن ما عندنا حريه، احنا شوف لا ما في الدين وعادات والتقاليد كلها فايت ببعضها. اوكي مزبوط. انت لازم تكون مسلم. كيف تكون مسلم؟ انت لازم تزكي، انت لازم تخمس، انت لازم تصلي، لازم تصوم، هذا كله لازم. الناس تدخل ببيوتها ما حدا يعرف، ما بيعملوها. برا نحن عندنا شعارات نحكيها، مثلا نحن اخوه بس نحن ما ناكل من ايد المسيحي للنجس. هذا الشيء يدرسونا. لا مو صحيح، مو صحيح. اليهودي صراحه انا درست ما لقيت هيك شيء صراحه. اليهودي والمسيحي ناكل ذبيحتهم لانهم يذبحون بطريقه حلال، يذبحوا بطريقه حلال، نتزوج من عندهم عادي. انت تجيب العيد كل ما تفتح المايك. طيب ليش هلا المسلمين اللي هون بالمانيا تسمبايش انه ما بياكلوا اكل من الماركتات الالمانيه، ما بياكلوا ذبيحه، ما بياكلوا لحم من الماركتات الالمانيه؟ ليش؟ لانه فضحتني. كيف انه نحن خابزينكم وعاجنينكم، نحن بنعرف انتم كيف تجي بتقول انه نحن بناكل من ايد المسيحي؟ لا انتم ما بتاكلوا من ايد المسيحي، لا من ايد اليزيدي، لا من ايد اليهود. يا شباب وصلت تسوي اول شيء قالت لا تاكلين من ايدهم، هذول وسخين. مظبوط. لا تسمحوا لي اوضح. المسلمين بيقولوا لي هذه نقطة جدا مهمة، لأنه عندنا في الإسلام أهل الكتاب مختلفين عن بقية الأديان. عندكم تناقض دينكم، انتم كل واحد عم تحكوا الشكل مع. طيب هذا الشيء صحيح. لا بيقولوا نتكلم. طيب بس كلمة، بيقولوا اللحم اللي نشتريه من الماركتات الألمانية هو بيطالع ريحة الزنخة، نجس، لأنه هو مذبوح بإيد انسان ما انه مسلم، معناته هو نجس، ما بيتاكل. طيب. بدون انتم كيف؟ ممكن ارد؟ تفضل. ممكن ارد؟ طيب تفضل. الان في اختلاف، الان فيه اساسا ناس رأسماليين ما يهمهم لا ذبح بطريقه حلال ولا غيرها، يذبحونهم بالكهرباء، يذبحونهم يدهسونهم دهس. هذول ما لهم علاقه بالذبح المسيحي واليهودي، لأنه المسيحي واليهودي اللي حلال أكل أننا نأكل اللحم من عنده، طبعا غير الخنزير، لحم البقر، لحم الغنم، أي شيء حلال، فإنه يذبحوا بنفس الطريقة الإسلامية. بس يعني ليش حرام؟ ليش إنه وقت الذبيحة بتندبح وهي عم بتشوف كيف عم تندبح؟ ليش وقت المسيحيين بيخدروا هذا الذبيحة وبيذبحوها مشان ما تحس بالوجع بنخدر؟ احنا ما بنخدر، احنا ما انا قصدي على الدولة اللي انا فيها بألمانيا. انا بألمانيا بيخدروا الذبيحة، بيذبحوها مشان ما تشوف انه كيف عم تندبح. ما كيف يعني ليش حتى يكون مو حلال؟ يعني ليش حتى يكون نجس؟ ما في تخدير، بالعكس صعق كهربائي، صاعقات كهربائية بيعطوا، ما في تخدير. وين تخدير؟ إيفان ما يخدر، إيفان شكله يذبح بالطريقة اللي حنا قاعدين ناكل. يا أخي لك بابا، أنتوا قارين كتاب الكتب كلها بالعكس، قارين الكتب بالعكس. أقسم برب بالصليب وداعت أمي، أنتوا قارين الكتاب بالعكس. ارجع درس الكتاب من أول وجديد، بلكي إنه نصير كلنا كيوت ونعيش مع بعض. يعني ليسنا مسير. إيفان سؤال لك، أنت مسيحي ما؟ مسيحي يعني. إيش هذا النشيد الإنشاد تبعكم شو هو؟ إيش النشيد تبعنا؟ نشيد الإنشاد أنتوا شو؟ ما أنا ما بعرفه. في شباب بيقولوا، شباب مسلمين يعني شوي متطرفين، يعني بيقولوا هم يعني بيجيبوا ظهرهم على هذا النشيد لأن كتير في سكس. صحيح هذا الكلام؟ إيش نشيد؟ أي من نشيد؟ استغفر الله يا ربي، إيش نشيد؟ والله هم هيك يحكوا. أنا ما بعرف. لا تصدقي. ناي لا ايش نشيد؟ استغفر الله يا ربي، ايش نشيد؟ شو احنا انتوا عندكم صوم؟ احنا شبابنا المتطرفه بتقول
كل ما يسمعون هذا النشيد يصير عندهم يعني هذا هوس جنسي. هذا ايش نشيد استغفر الله، ايش نشيد؟ هذا ايفان صاير مثل ما صاير بالكراد، هو يعني عم بيحاول. اسمعي الله اسمعي يا قلب الاصفر، اسمعي. صوتك راح ايفان، صوتك راح. اوكي، انا كنت عايش بالعراق 2003، طلعت من العراق رحت على ايطاليا، عشت بايطاليا، عندي جنسيه ايطاليه وعندي جواز ايطالي